هاركولي والفارس فهد الغامدي. عشرين نقاط جزاء للفارس فهد الغامدي مجموع الجولتين، وبزمن 80.54 للجولة الثانية. بومرينج والفارس فيصل أبو الخير. مجموع نقاط الجزاء للجولتين 12 وبزمن 43.33 للجولة الثانية. الفارس خالد المطي وسكيرو.
جولة رائعة ومميزة للفارس خالد المطي وسوكيرو بزمن 44.89 وبدون نقاط جزاء للجولتين. الفارس الأخير في هذا الشوط الفارس عبد الله الشربتلي على صهوة الجواد لاري. حاصل على جولة نظيفة في الجولة السابقة. جولة رائعة للفارس عبد الله الشربتلي بدون نقاط جزاء للجولتين وبزمن 40.27 وهو الحاصل على المركز الأول. على صهوة الجواد لاري. ألف مبروك. المركز الثاني خالد المطي وسوكيرو. ألف مبروك. أما المركز الثالث فيصل الركيعي وبلغين. ألف مبروك. المركز الرابع طلال الجعيد وإيرانتي. ألف مبروك. الفارس فهد الغامدي وهاب كولي المركز الخامس على الفرسان الحاصلين على الخمس المراكز الأولى التواجد في الميدان على صهوات بلادهم بالتتويج. سيتوج هذا الشوط مشكورا سعادة العمري سعد الأحمري مدير إدارة العلاقات العامة بوزارة الحرس الوطني القطاع الغربي مشكورا. تمطمط ولا تمطمط يا صالح؟ صالح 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 او تمطمط ولا لا تمطمط؟ عندنا اكله ما حد شو اسمه هذيك فلترين وش اسمه؟ فلترين والله ما يستاهل. والله ما يدري ما اعرف. الفارس الحاصل على المركز الخامس
الحمد لله. كيفك؟ شو اخبارك؟ حصل على المركز الخامس فهد الغامدي وهاد كولي. ألف مبروك. المركز الرابع كان من نصيب الفارس طلال الجعيد وإيرانتي. ألف مبروك. في عنب 2000. أما المركز الثالث كان من نصيب الفارس فيصل أبو الخيل وبدرين. ألف مبروك. الحاصل على المركز الثاني دقيت على الاس تي سي. شوف ما عندي رقمي اصلا، ما تدق على مين يقول دقيت عليكي. المركز الثاني الفارس خالد المطي وسوكيرو. ألف مبروك. 4-8 خلاص هو هذا. بس مو مع الإشارة. حرام عليك يا أحمد والله شديد. أما المركز الأول وبجدارة الفارس عبد الله الشربتلي ولاري. ألف مبروك. ألف مبروك لجميع الفرسان الحاصلين على المراكز الخمسة الأولى. بطل هذا الشوط لكأس وزارة الحرس الوطني الفارس عبد الله شربتلي ولاري. ألف مبروك. الميدان مفتوح لتفقد مسار شوط أقل من 18 سنة.